السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك بعد ما شفنا الاوبن فايل ديالوج في الفيديو اللي سابق، بالنسبه اللي ما شافوش كيشوف هذا الفيديو فكنصحوا انه يمشي يشوف اولا الفيديو ديال الاوبن فايل ديالوج، لان غادي يكون تتمه هادشي غيكون تتمه ليه، حيت اليوم غادي نشوفوا سيف فايل ديالوج وما غاديش يكون الشرح ديالو طويل لان غنبنيو على داكشي اللي شفنا في الاوبن فايل ديالوج بريسك، يعني لا ميم شوز، ما كاينش فرق كبير. دونك اللي ما شافش الفيديو ديال اوبن فايل ديالوج يرجع يشوفو ويكمل معنا لا فيديو، هكا غادي يكون الفهم ديالو كامل. دونك كنا شفنا كيفاش غادي نفتح اوبن فايل ديالوج ونختار واحد ليماج ونافيشيها في البيكتشر بوكس. دونك غادي نزيد واحد ليماج، نزيد واحد واحد لو بوطون واحد اخر اللي غادي نسميه enregistrer l'image. Voilà, enregistrer l'image. Le bouton غنسميه button par exemple save. Donc une fois كليكي على هاد enregistrer l'image، فاليماج اللي انا سيليكسيونيت وافيشيتها في هاد البيكتشر بوكس غادي نسوفغارديها في امبلاسمون واحد اخر في البيسي. دونك باش غادي ندير هاد القضيه هادي فغادي نستعمل سيف فايل ديالوج، وهو بحالو بحال الاوبن فايل ديالوج. انا ديجا انسيريت سيف فايل ديالوج، فكما كان انسيري الاوبن فايل ديالوج ممكن انسيري السيف فايل ديالوج. فوالا انسيريتو باش انكم تشوفوه. لي بروبريتي ديال السيف فايل ديالوج اللي غادي نحتاجو هما لي ميم ديال الاوبن فايل ديالوج، سوف كو سيف فايل ديالوج ما فيهش الملتي سيليكت. يعني ملي كنبغي نسوفغاردي واحد لو فيشي فيشي واحد ما كاينش الملتي سيليكت، ما تبقى فهو بحال. لهذا فانا غادي نيجليجي هذه الطريقه الاولانيه اللي شفنا ديال السيف فايل ديالوج، وغندوز ديريكتومون انني نخدم بالكود. يعني غادي نكليكي على بي ان سيف وغادي نديكلاري واحد السيف فايل ديالوج، وغادي تكون نفس الديكلاراسيون ديال الاوبن فايل ديالوج، سوف كو انا غادي نبدلو بسيف فايل ديالوج. فوالا سيف فايل ديالوج غنسميه اس في ايماج. فوالا اس في ايماج ايكال نيو سيف فايل ديالوج، وغنبدل هاد السميه بالسميه ديال سيف فايل ديالوج. بيان سور غادي نبدلو لي فالور ديال، لاحظوا باني واخا ندير السميه ديال سيف فايل ديالوج فغادي يعطيني ايرور في ملتي سيليكت لان ما عندوش هو هاد لا بروبريتي. بنفس الطريقه ملي غادي نلونسي سيف فايل ديالوج وملي نكليكي على اوكي فغادي ندير واحد لو تريتمون اللي غادي نشوفوه من بعد. دونك سيف فايل ديالوج التيتر ديالو فيي شوازير، هنا غتولي فيي شوازير لومبلاسمون، لان دابا غنقلب فين غادي نسوفغاردي هاد ليماج اللي انا عندي. انيسيال ديريكتوري غنخليوها بار ديفو هي سي دو سلاش، فايل نيم فغادي نحيدوه ونخليوه خاوي، والفلتر غنخليوه هو لو ميم. دونك ملي نختار لومبلاسمون ونكتب حتى السميه ديال لو فيشي فغادي نهز لو فيشي من لومبلاسمون اللي هو فيه ونديه لامبلاسمون واحد اخر. بيان سور كوبيي، فغادي نديرو كوبيي. بيان سور ممكن ندير كوبي كولي كما انا عجبني، سواء غادي ندير فايل بوان كوبي سواء غادي ندير فايل بوان موف. وهذا الشيء راه ديجا شفناه في ليفون في سي شارب في لا جيستيون ديال لي فيشي تكست. دونك غادي ندير ملي نفتح السيف فايل ديالوج ونكليكي على اوكي، دونك غادي ندير فايل بوان كوبي. فوالا فايل بوان كوبي بيان سور للاشاره فقط. فباش نستعمل هاد لي ميثود ديال لي فيشي فلا بد خصني نكون امبورتي system.io، فيوزين system.io خصها تكون ولا بد امبورتيها عندكم في لو بروجي. فايل بوان كوبي لا سورس شنو هي؟ دونك منين غادي نهز هاد لو فيشي؟ من تي بي شومان بوان تكست، يعني من هذيك لا زون دو تكست اللي حنا حطينا فيها الشومان ديال لو فيشي. لا سورس منين غادي نجيبها؟ فهي من اس في ايماج، من سيف فايل ديالوج بوان فايل نيم، تو سامبلومون هادشي اللي كاين. دونك غادي نكوبيي لو فيشي من هنايا حتى لهنايا. بيان سور الا كنت باغي ندير لو كوبي فغادي ندير فايل بوان موف، حتى هو فيه لا سورس ولا ديستيناسيون بحال. انا داك فغادي يتحيد من لومبلاسمون اللي هو فيه وغيمشي لومبلاسمون واحد اخر. دونك غادي اكزيكوتيو لو كود. بيان سور ما يمكنش نسوفغاردي حتى نكون عامر هاد لا زون دو تكست، وباش الا بغيت ندير هذاك لو تيست واش كاين واحد لو شومان، فسوا غادي نتيستي على التكست بوكس واش عامره ولا لا، سوا غادي نقول له if
دونك ما عنديش لاكسي الاوبن فايل ديالوج لان مديكلاري لوكال، فغادي نديكلاريه جلوبال. فوالا دونك غنخرجو على برا، من بعد غادي ندير له لانستونسياسيون داخل البوطون. هنايا دابا ولا عندي لاكسي لهاد الاوبن فايل ديالوج في لو بروجي كامل. دونك الا كان opf بوين فايل نيم ديفيرونت ا نول او لا بوين مشات لي السميه ديال لا بروبريتي اللي كنتيستي بها واش فيه ديزولي مشات لي لا بروبريتي باش كنتيستي على الاخر. دونك غنديرو بوين فايل نيم ديفيرونت ا نول. فوالا يعني بيني الفايل نيم عنده عامر، يعني ديجا انا ريكوبيريت واحد لا فالور في هذاك اوبن فايل ديالوج. دونك الا كان عامر غندوزو لهاد الكود، سينو ما غاديش ندوزو، لكن غادي نيجليجيو هاد لو تيست في هاد ليكزامبل اللي حنا دايرين. دونك غادي اكزيكوتي لابليكاسيون باركورير. فوالا غنمشي للبيرو، غناخد ليماج هادي اوفرير. فوالا ومن بعد غادي نسوف غاردي هذيك ليماج في شي امبلاسمون واحد اخر. دونك بار اكزومبل غنديها الدي. فوالا نشوفوا واش ما كاينه شيء، ولا نفتحوا ديريكتومون الدي. لاحظوا باني ما عنديش ديك ليماج هنايا، فغادي نختار الدي كما درنا، اختارينا الدي وغنسميوها بار اكزومبل زارابوزا بوين جي بي جي انغوجيستري. دونك هكا غادي تكون تسوفغاردات ليماج في الدي. لاحظوا بانها هي زارابوزا بوين جي بي جي جات. الا فتحناها فغادي نلقاو نفس ليماج اللي حنا جبناها من البيرو. دونك لاحظوا باني سهل بسيط ما فيه حتى تعقاد، وميم طون كيسهل علينا بليزيور شوز. يعني نكون خدام بواحد لو فيشي تكست في واحد لومبلاسمون، غنبغي نسوفغارديه فغادي نفتح السيف فايل ديالوج لومبلاسمون فين كاين لو فيشي عندي غنسوفغارديه فين ما بغيت، او لا باز دوني اكسس ولا فيشي اكسل نابورتو كوا. كاع لي فيشي اللي انت خدام بهم فممكن تسوفغارديهم بالبلاسمون اللي انت باغي، وتعطي لا بوسيبيليتي ليوتيليزاتور انه يحطها فين ما بغى، ما توبليجيش عليه واحد لومبلاسمون. هكا تتكون لابليكاسيون عندك سوبل وادوغابل. دونك هادشي اللي كاين في السيف فايل ديالوج. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا فيه، واخا كان مزروب شويه. كنعتذر لان ما كنبغيش نطول لي فيديو، عارف بان كاينين الناس يعني اللي خصهم معلومه سريعه، يعني ما تكون شيء طويله. دونك كنعتذر الا كان الفيديو سريع، لكن نتمنى انه يكون مفيد. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.